بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أعزائي تلاميذ السنة الأولى ثانوي إعدادي، موعد لنا مع الدرس الثاني من دروس المخصصة أو من دروس الكهرباء. بعد ما شفنا في الدرس الأول الدارة الكهربائية البسيطة، وللتذكير هضرنا على العناصر ديالها، وقلنا بأن الدارة الكهربائية البسيطة كتكون من 4 عناصر اللي هي العمود، اللي هو العمود كجهاز أو منبع للتيار الكهربائي، الجهاز المستقبل مثل المصباح، قاطع التيار والأسلاك. وقمنا في النهاية بتمثيل الدارة الكهربائية البسيطة باعتماد الرموز الاصطلاحية. بحال العمود نرمز له هكذا أو منبع التيار، المصباح نرمز له هكذا، ثم قاطع التيار مفتوح عنده وضعيتين، ثم هذه تبيانة للدارة الكهربائية البسيطة. عندما نقوم بغلق الدارة الكهربائية فإن المصباح يضيء. لماذا يضيء المصباح؟ لأنه يمر تيار كهربائي في هذه الدارة. نمر الآن إلى الدرس الثاني وهو التركيب على التوالي والتركيب على التوازي. يعني ماذا؟ يعني أننا نريد مثلا أن نضيف إلى التبيانة التي عندنا مصباح آخر، فغالبا نرمز للمصابيح بأل، يعني بنا نضيف مصباح آخر. يعني عندنا تركيب وعندنا مصباح ال واحد ونريد أن نضيف مصباح آخر. فهناك طريقتين. إذا أضفنا المصباح بجانب المصباح الثاني بجانب المصباح الأول هكذا في نفس السلسلة، في نفس الدارة الكهربائية، ويمكن أن نضيف المصباح الثاني بطريقة أخرى. يعني ما عندنا المصباح، عندنا الدارة الكهربائية هكذا، يمكن أن نضيف مصباح ثاني على أساس أن نقوم بالمصباح الاثنان نقوم بربطه مباشرة بالمنبع. يعني ماذا؟ يعني أن في التركيب الثاني، هذا التركيب الأول، هذا التركيب الثاني، يعني في التركيب الأول يكون كل مصباح متصل مباشرة بالمنبع، كل مصباح يكون متصل بالمنبع، بينما في التركيب الأول يكون المصباحان الواحد تلو الآخر. ملي تيكون المصباح الواحد تلو الآخر نقول بأن هذا التركيب هو تركيب للمصباحين ال1 وال2، تركيب على التوالي، on dit un montage en série. بينما في التركيب الثاني فيكون كل مصباح متصل مباشرة بالعمود، ونقول بأن هذا التركيب هو تركيب على التوازي أو montage en dérivation، montage en série et montage en dérivation. دونك إذا باختصار فمميزات كل تركيب اللي خصنا نعرفوا أنه عندما مثلا في التركيب على التوالي عندنا هذا تركيب على التوالي وهذا تركيب على التوازي، عندما نقوم بغلق الدارة يضيء المصباح. نفس الشيء بالنسبة للتركيب على التوازي، عند غلق الدارة يضيء المصباح. فلكل تركيب مميزة. التركيب على التوالي عندما نزيل أحد المصابيح أو عندما يحدث عطب أو خلل في أحد المصابيح، مثلا مصباح أول، فطبعا الدارة الكهربائية تصبح مفتوحة، وبالتالي لا يمر التيار الكهربائي إلى المصباح الثاني. Les dipôles sont montés en série s'ils sont branchés les uns à la suite des autres. واحد تلو الآخر. Quand
les 10 pôles sont disposés l'un après l'autre, on dit que le montage est un montage en série. Dans un circuit en série, si un dipôle tombe en panne, ou bien si on enlève un dipôle en série, parmi les dipôles en série, si on enlève un, ou bien si quelqu'un du dipôle il tombe en panne, l'autre il ne fonctionne pas. Dans un circuit en série, si un dipôle tombe en panne, les autres s'arrêtent de fonctionner. المصباح الثاني لا يضيء. بينما العكس بالنسبة للتركيب على التوازي. التركيب على التوازي dans le montage en dérivation ou bien en montage en parallèle, les dipôles sont montés en dérivation ou en parallèle s'ils sont tous branchés entre deux mêmes points A et B. Comme vous voyez, la lampe L1 elle est branchée entre les points A et B. La lampe L2 elle est branchée entre les points A et B. Les dipôles sont montés en dérivation ou en parallèle s'ils sont tous branchés entre deux mêmes points A et B. إذا كان ثنائية القطب متصلة جميعها بنفس بين نفس النقطتين A و B فإن ثنائية القطب فهي مركبة تركيبا على التوازي ou bien ils sont montés en parallèle. Et dans un circuit en dérivation, si un dipôle tombe en panne, les autres continuent de fonctionner. Ça veut dire quoi? Si par exemple, la lampe L1, si on enlève la lampe L1, qu'est-ce que ça va se passer pour la lampe L2? Elle va fonctionner normalement. Pourquoi? Parce qu'elle est reliée directement au générateur. Je reprends, dans un circuit en dérivation, si un dipôle tombe en panne, les autres continuent de fonctionner. إذا بخلاصة الهدف من هذا الدرس هو أننا نميز بين التركيب على التوالي والتركيب على التوازي. باش تميزوا بين التركيب على التوالي والتركيب على التوازي بكل اختصار، فعندما تكون الأجهزة المركبة عندما تكون مركبة الواحد تلو الآخر، c'est-à-dire l'un à côté de l'autre, dans le même circuit, dans le même fil électrique, on dit que le montage il est en série. Et quand les dipôles sont chacun il est relié directement au générateur, c'est-à-dire il ne passe pas par l'autre dipôle, on dit qu'ils sont montés en parallèle ou en dérivation. يعني لو بغيت نعرف، لأن بعض المرات في التمارين comme dans cet exercice, on a un exercice à la fin ici maintenant, vous voyez, exercice d'application, classer les circuits ci-dessous en circuit en série et en circuit en parallèle. Ça veut dire, غادي تحاول توضح لنا ترسل لي في الجواب شكون هما التراكيب اللي هي على التوالي وشكون هي التراكيب اللي هي على التوازي. القاعدة باش بغيت نعرف، تنشوف الأجهزة إذا كانت متصلة، إذا كان كل جهاز متصل مباشرة بالمنبع فالتركيب فهذه الأجهزة مركبة على التوازي. بينما إذا كانت المصابيح أو الأجهزة المركبة الواحد تلو الآخر، نقول بأن الأجهزة أو المصابيح هي مركبة تركيبا على التوالي. الآن وصلنا إلى نهاية الحصة أو إلى نهاية الدرس. أنا أنتظر منك باش ترسل لي الجواب على هذا التمرين، وغادي إن شاء الله نصح معاك، غادي نعاود غترسل لي في الواتساب الجواب على هذا التمرين هذا، ومن بعد إن شاء الله غادي نصح معاك وغادي نشوفوا، وإلى اللقاء في الدرس الموالي إن شاء الله.